أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا أم ولا أمة مؤمنة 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 خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن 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 ولعبد مؤمن خير من مشرك ولا ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن خير ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن خير من من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. خير من مشرك ولو أعجبكم. خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. أولئك يد أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة
والمغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والمغفرة بإذنه والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ठीक है अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم و- ولا أم ولا أمة ولا أمة ولا أمة مؤمنة خير مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولو أعجبتكم ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولا ولا أم ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبكم बेटा पढ़ लिए ये वाला आगे से पढ़िए वला अब्द मुमिन खैर मिन मुशरिक वलौ अअजबकुम ولعبد مؤمن من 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 خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن مؤمن ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير
خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه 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 ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون